حبيبي bonjour bonjour حبيبي. والله يبنجرك، مرتاح منك. شنو هذا يا معفن؟ شوف، انا دائما اضبطك، دائما شنو؟ اخليك انت لا، افضل طيب، علاقة. خليك لا تمد على الصالون. بيسان، اذا ما سوينا هبه. هبت شنو؟ افهمك الحين، انت شلون تحط كريم حق الزبون؟ بايدك تحط له هني، صح؟ كريم. يخرب بيتك، بين اجدب بيك يحطه على وشه الزبون. شلون تحدد اللحية؟ لزاق، تحط لزاق هني، تحط لزاق هني. انت مجنون. امشي خذهم واطلع لبرا من اللي ومن اللي يخرب بيتك. شوف شوف، ايش رايك اليوم نسوي تجربه؟ اذا ما اخلي زحمة عنك، اذا ما اخلي الزباين عنك تفوت لهون، اذا ما اخلي الزباين تجي عنك بتحلى عنده، بتحلى. مسألة ومن اللي من هذا. راح نطلع ذهب، بس انا راح نطلع ذهب. انت امشي على قد عقلي. يعني اعتبرك مجنون. اعتبرني. هو خالصين مجنون. ما بتحكي هيك. هو خالصين. ما بتحكي عني هيك. بتجرح قلبه. إيه، مسألة. انت طعن قلبه، انت تجرحه من جوا، وجرحته من جوا بيألمني وانألمني، بيوجعني. انا واخوك بيسان صرنا شراكة. يوم اسود. ومسوين مشروع ابو علقه، اذا ما صار موضة انا ما أفهم. trend trend بيصير. اي ترند شلخ. يبوقونا صالونات. ايش قاعد يسوي؟ الزبون. مسجلة حجي، هذه حقوق عندي. شنو الزبون؟ علاء. اسكت، مشروع. أنت شو مشروع. فاهمك؟ اسكت. بيسان بيسان. والله مو ناس هني. شكتر والله. مو هني يا بيسان، مو هني، مو كذي. حط له من هني، عطني هذا. شلح شعري. بس لا تكفى، مشروع حق اخوك، يعني شي تصير فيني انا. شنو المشروع انا هذا؟ شنو المشروع؟ مشروع، اقول لك راح نحر كل صالونات الكويت. وكالة وكالة، هذه وكالة. حبي، هذه الحركة ما سواها ولا صالون بالكويت، احنا اول ناس سويناها. صالون بنسوي. اول صالون، واذا بس اخاف يعني يبوقونا. لا حجي، إيه، شوي شوي، لا تطلع فوق البلاستر، مو لا هيك. لا تستعبط. بيسان. دقيقة دقيقة فوق. علاء علاء. علاء. علاء حبي، علاء حبيبي، علاء قلبي انت. يا قلبي يا قلبي. علاء علاء. هذا حلاته انه يلا تخلص، ها ها ها، شوف. لان علاء زمن حط بيدنا وهذا. إيه، بطل. خلاص، هذا سوينا مشروع شنو؟ إيه. تدري كم يوم درسنا هالمشروع؟ وايد. بيسان، ايش كثر خذانا لنا وقت المشروع هذا؟ 6 شهور. يمكن تقريبا 6 شهور. لو وصلنا لي. هاي 6 شهور. ليش سوينا هالمشروع؟ بيسان، قول له، وقف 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 بيسان، وقف بيسان. الصالون بني ادم ولا مو بني ادم؟ اكيد حجي. ياكل مثل الزبون. اي. انت الحين لما تاكل علاء، لما تاكل دياي وكباب وتغسل ايدك بصابون، يتم فيها ريحه دياي وكباب ولا لا؟ اي، معفن. صح؟ صح. لما تروح صالون، حتى لو يغسل، لما يحط لك كريم على وجهك يصير في ريحه كباب. صح، عدل. صح؟ عدل. هني شنو سوينا؟ بعدنا المسافة، بعدنا ايده، بعدنا ريحه حلجه عنك. هي معفن يا زبال، ريحة عجب يا زبالة، صدق ما تستحي، والقران ما يبين فيك شيء، اخرس انت. لا، هذه تقنية اذا ما صارت ما ابي ما ابي ما ابي ما ابي، وخر وخر، ترى عليكم على مشروعكم الخرا هذا. اقعد يا معفن يا زبال. خلي بيسان بيسان.